والحمودي ورقا واشوف عن تاليه. هو هو ويلي يا زعلان انا علي. هاي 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 هاي. عيهم عرب مناور معروفين الجوليه. هي هي عيهم عرب مناور معروفين الجوليه. اهل عزه وكرامة اهل دلال وصينيه. مناور شيل عيهم عرب مناور معروفين الجوليه. أهل عزة وكرامة أهل دلال وصينية. الفرسان شي أهل عزة وكرامة أهل دلال وصينية. حيهم عرب مناور حيهم. هوي هوي الله حيهم عرب مناور. لا لا صار العين عمارة المناور وكل المناور شلع. وحياك الله، شكرا لصاحب التحية. يلا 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 هي. هذه العين عمارة المناور، الشيخ عمارة المناور، الحضور الشويشات الحديدي، احمد المرسال، احمد المرسال، احمد المرسال، عزام الحديدي. حيهم عربه مناور شلع غلا. العيون شاكر، شاكر المناور وكل المناور حياهم الله. هوي هوي هوي. اوه محمود بن الدهدوق مو لازم اليوم الضوج. ادمج ادمج هاي شو هذا؟ هي هذا العين قيلان من ابو العريس العين قيلان، الشيخ عبار ولد العبار شلع قلع. الشيوخ العبار الله حي. ماكو ماكو هذا لكله لعيون ابو ماجد الله حيه. هاي عيهم عرب مناور هذول الزلمة الزينة. عيهم عرب مناور هذول الزلمة الزينة. اوه اهل الداوة السوداء توهم برا ومن هنا. هاي هاي اهل الداوة السوداء ذول المرة وعلينا. مناور مناور شيء. هذه محروقة أحلى 25 من عيون أخو العريس لعيون المناور. قومة مناور، قومة مناور، قومة مناور. أحلى العم أبو ماجد، أحلى العم أبو ماجد، أبو ماجد، أبو معن. الله حي النوافلة، النوافلة يعني أبو معن، يعني الحديدين، يعني راكان الحديدي، فارس بغيابه. احلى السبعاوي، احلى ابو امير السبعاوي، احلى ابو عمار، ابو عمار الشيوخ المناور، المناور وزلمه المناور، بس المناور. حي المناور شلع قلع حي هو هي هاي لعيون الحضور جميعا. هذا احلى 25 محروق من اخو العريس لعيون كل الحضور، وحياهم الله يا هلا والله. هوي هوي شي الله حيو حجي خالد، حجي خالد، احلى ابو عبد الله، ابو عبد الله، العم ابو ماجد، ابو شيماء، ابو شيماء، ابو منهل، كل الحضور حيوا اخو العريس يا هلا. شيل شيل شيل. هذا لون حجي وليد، حجي خالد، الحجي ابو ماجد، لعيون ابو ماجد، احمد بنون للشيخ عبار، الله حي الشيخ عبار، لعيون مقداد غفور، العم حسن، لعيون مدير مقداد، حياك الله. هوي هوي شي. هذه لعيون الشيخ حجي وليد، لعيون الشيخ حجي وليد، يعني حجي خالد، حجي خالد العبد الله، خالد العبد الله، بيت مناور، لعيون راكان، راكان، احمد، احمد المرسال، عرب المرسال، بيت مناور، حيهم يا هلا والله. هوي.